Test de micro 1 2 test de micro test de micro 1 2 كنظن دابا راه واضح علاش كيتسمع لأنه كنشوف دابا كاين signal في الميكروفون ولكن نصبروا نشوفوا الإخوان اللي كانوا معنا واش كيسمعوا ولا لا. السلام عليكم، السلام عليكم كتسمعوني دابا؟ اسمحوا لنا بزاف سمحوا لي وقع مشكل في الميكروفون داك الشيء علاش ما بقيتوش كتسمعوني. كنتمنى دابا إن شاء الله تكونوا كتسمعوني. Yes أوكي. هاجر بروهمي. إخوان كنعتذروا على العطب التقني الخارج عن إرادتنا. في هذه الحالة هذه تُقبل منكم الشكاية، ماشي لا تُقبل منكم أي شكاية. إذًا صلحنا الميكروفون ولكن نزيدو نصبروا غير واحد شوية على ما يلتحقوا بنا الإخوان 3. 3 مرحبا بكم، يلاه وكتبوا لنا كومونتير باش نكملوا دغيا الشرح ديالنا. كانوا بعض الأسئلة اللي طرحوهم الإخوان غادي نجاوب عليهم، ولكن قبل نعطيو غير واحد 2 دقايق على ما يجيو الإخوان يلتحقوا بنا. هاجر واش ما كنتوش كتسمعوا كاع ولا كان الصوت قليل ولا شنو كان المشكل بالضبط باش نعرف؟ لأنه حتى انتبهت السي محمد العلام كيقول لي أنه ما كاينش الصوت، عاد انتبهت لهاد القضية ولكن ماشي في الأول كنظن كان الصوت لا؟ على العموم ماشي مشكل. حمزة الفاضلي good luck wish you all the best in your career. خويا حمزة شكرًا بزاف، كنتمنى ما عرفتش واش كنتعارفوا في الحياة ولا لا، ولكن شكرًا بزاف، الله يحفظك، الله يخطيك، شكرًا بزاف، حتى أنا كنتمنى لك التوفيق the best of luck in your career. تبارك الله عليكم، زعما كاملين صراحة الدراري تبارك الله عليهم، يعني الشباب ديال المغرب تبارك الله عليهم في جميع الميادين. ما عندي ما نقول، أنا هنا صراحة في الولايات المتحدة الأمريكية كنشوف أنه المغاربة تبارك الله راه كاينين في كاع الولايات وفي كاع المدن، وتبارك الله عليهم في بزاف ديال الجامعات. كنعرف أنا شخصيًا واحد السيد واحد الصديق اللي قرا معايا بون فتحوا هذا القوس هذا، قرا معايا في الابتدائي، ودارت الأيام وفاش عرفني أنني كاين هنا في ميريكان فصيفط ليه ميساج. هو أنا حاليًا في الولاية ديال نيويورك، هو في الولاية ديال كنظن ماساتشوستس واقيلا. بون صيفط ليه ميساج وتا هو تبارك الله عليه فحالي كيدير GA شيب وكيوجد الدكتوراه ديالو وكيقري حتى هو في التخصص ديال الهندسة. تبارك الله عليه، هذا غير مثال، راه كاين بزاف ديال الأمثلة ديال الطلبة وديال الشباب المغاربة تبارك الله عليكم. وحتى هاد الفترة هادي بينات أنه الواحد ما يستهانش يعني بالدولة ديالو، بالمغرب بصفة عامة. بطبيعة الحال ناقصنا شي حوايج ولكن هذا ما كيعنيش أننا ما كنطوروش، هذا ما كيعنيش أننا ما يمكنش نكونوا أفضل، فإن شاء الله كلشي مع الوقت غيكون أفضل ويكون أحسن. بون معنا 4 ديال الناس، غادي نزيدو نصبروا غير واحد شوية ونكملوا اللايف ديالنا ديال اليوم. أوكي، معنا جا ومعنا حمزة أوكي. أوكي 4. أوكي معنا عبد الحق الدباغي. السلام عليكم عبد الحق، صافا كي داير بخير لاباس عليك؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى إن شاء الله تكون الأمور بخير وعلى خير. إذًا غادي ندوز مباشرة نكمل الشرح. إذًا أول حاجة كنت كنهضر عليها قبل ما يوقع المشكل ديال الصوت كنت كنهضر على simple past. قلت أنه simple past هو درس واضح وبسيط. علاش؟ لأنه أول حاجة غادي نهضروا عليها اللي هو الاستعمال ديال simple past. فالاستعمال ديال simple past غير انطلاقًا من السمية ديالو كيبان أننا غادي نستعملوه في شي حاجة اللي كنبغيو نبينوا فيها الpast، شي حاجة اللي وقعات في الماضي. simple past كيتميز أنه كيهضر على واحد الحاجة اللي وقعات خاصةً في الماضي، وكاين بزاف ديال الحوايج باش نبينوها، ولكن الفكرة العامة أنه إلا بغينا نهضروا أولا نبينوا أن شي حاجة وقعات في الpast أولا في الماضي، فغادي نهضروا على أولا غادي نستعملوا tense ديال simple past. إذا عطينا مثال، أول مثال بدينا به قلنا مثلا he left in Germany in 19
1995. He lived in Germany in 1995. اوكي، عندنا واحد specific time ولا واحد الوقت محدد في الباست اللي هو 1995، ومن بعد ولا داكشي علاش استعملنا tense ديال simple past. alright. اذا قلنا شنو هما الاستعمالات ديال simple past ولا فوقاش غادي نستعملوا هاد التنس هذا. قلنا اول حاجه هي definite point in time، يعني انها واحد النقطه محدده في الباست. وقلنا مثال على هذا الشيء for example yesterday at 8 o'clock ولا last Monday ولا مثلا I don't know like February 2nd. يعني انه كنهضر على واحد البوينت اللي هي definite اللي هي محدده. وفاش كنعطي هذه الجمله هذه ولا هذه المعلومه هذه فالناس كيعرفوا ان هذه واحد definite point في الباست. داك الشيء علاش استعملت simple past. فمثلا غادي نقولوا yesterday at 6 o'clock we watched a good movie. Yesterday at 6 o'clock we watched a good movie. أو لا مثلا last Monday I didn't go to school. Last Monday I didn't go to school. alright. من بعد قلنا أنه الحالة الثانية اللي هي كنستعملوا فيها simple past واللي هي an indefinite العكس ديال definite. دابا عندنا indefinite point in time، يعني واحد الوقت ماشي محدد في الباست، واحد الوقت اللي ما عارفينوش بالضبط ولكن اللي عارفين انه كاين في الباست. مثلا كنقولوا انه long time ago ما عارفينش بالضبط ولكن شحال هذه people lived in caves يعني انه الناس كانوا كيعيشوا في الكهوف. اولا مثلا بغينا نقولوا when I was a child فالفتره ديال الطفوله راه فتره طويله بزاف ولكن هي فتره اللي دازت فتره ديال الباست. داكشي علاش كنقولوا when I was a child I used to ولا I watched. okay, when I was a child I watched a lot of cartoon. when I was a child I watched a lot of cartoons. okay. فقلنا جوج ديال الاستعمالات الاساسيين، قلنا مع definite point in time ولا indefinite point in time. ومن بعد قلنا فاش كيكون عندنا frequency in the time frequency in the past time، يعني انه شي حاجه اللي كنا كنديروها بزاف. كيف ما قلت لكم ما نخلطوش ما بين هذه الفكره هذه والفكره ديال الهابيت اللي كنستعملوا معاها used to ولا الهابيت هذه حاجه واحده اخرى غادي نشرحها في درس واحد اخر. ولكن هذا الاستعمال هذا ديال السيمبل باست فهو غير فقط الفريكونسي في السيمبل باست. داكشي علاش كنقول مثلا in my last job يعني الخدمه الاخيره اللي كانت عندي ما بقيتش خدام هذه الخدمه هذه. مثلا I walked ولا I sometimes walked home for lunch. I sometimes walked home for lunch in my last job. يعني هذه الجمله هذه كتبين انه كانت عندي واحد الخدمه وفاش كنت خدام هذه الخدمه هذه كانت عندي يعني الفريكونسي ديال انني كنمشي للدار في اللانش بريك. alright. اولا مثلا when I was in high school I often brought my lunch to school. when I was in high school I often brought my lunch to school. يعني انه كانت عندي واحد الفريكونسي كنت كنديرها بزاف في الباست. فداك الشيء علاش قلت I often لانه هو adverb ديال frequency كيف ما شرحنا في الدرس ديال simple present. وقلنا استعملنا معاه السيمبل باست علاش؟ لانه كانت واحد الفريكونسي في الباست. اذا ثلاثه ديال الاستعمالات الاساسيه اللي هضرنا عليهم واللي كيبان لي انا هما اللي كنستعملوهم بزاف في السيمبل باست واللي هما باش نهضروا على definite point in time واحد النقطه محدده في الباست او لا نقطه غير محدده في الباست او لا حتى مع الفريكونسي. اوكي. اذا هادو هما الاستعمالات الاساسيه. دابا قبل ما ندوزو الفورم او كيفاش كنستعملوا simple past نشوفوا بعدا واش كاين شي سؤال. Okay, so محمد العلام قال لك simple past refers to something that happened and ended in the past. Exactly. كيف ما قلت لكم باش نهضروا بصفه عامه باش نهضروا على شي حاجه اللي وقعت في الباست وحتى سي محمد قال لك الفكره ديال انه شي حاجه اللي وقعت في الباست. Exactly. شي حاجه اللي وقعت في الباست وسالت في الباست عفوا. لانه الا كانت شي حاجه اللي بدات في الباست ومازال المفعول ديالها او مازال مستمره في البريزنت الى غير ذلك فغيكون عندنا هذا واحد التنس واحد اخر اللي غادي نهضروا عليه من بعد. ولكن الا كانت شي حاجه ايفنت الى غير ذلك اللي وقعات وسالات في الباست فهذا غادي يكون تنس ديال simple past. لحد الان واش واضح شباب؟ واش كاين شي سؤال؟ لا. اذا كان واضح ندوزو مباشره للاكسبلانيشن ديال الفورم ومن بعد ندوزو الا كاين شي اسئله ولا الا كاين شي تعليق.
اوكي، اذا ما كاين حتى شي سؤال، ندوزو مباشره للفورم. بالنسبه للفورم فبطبيعه الحال كيف ما كتعرفوا عندنا الافيرماتيف، نيجاتيف والكويشن فورم. alright، نبداو بالافيرماتيف. فبالنسبه للافيرماتيف كيكون عندنا السبجكت وكيكون عندنا الفيرب في simple past اولا في الباست، مصرف في الباست. واحد الحاجه اللي خاصنا ننتبهوا لها واللي هي يمكن اهم حاجه فاش كنهضروا على الفورم ديال السيمبل باست، هو انه الفيربس في اللغه الانجليزيه كينقسموا لجوج ديال الانواع اللي هما regular verbs regular اولا الirregular verbs. alright، اذا كانوا الفيربس كينتميو للفئه ديال الريجولار verbs ففقط كنزيدوا لهم غير ed معاهم. مثلا I skipped lunch، اي انه ما خديتش الغداء ديالي. I skipped lunch. في هذه الحاله هذه لان skip هو regular verb فزدنا معاه غير ed، داكشي علاش ولا الفيرب كيسالي بايدي بطبيعه الحال دبل بي، لانه عندنا القاعده ديال اننا غنديروا two consonants في الحاله هذه، داكشي علاش درنا دبل بي. I skipped. alright، ولكن الى كان عندنا verb اللي كينتمي للانواع ديال irregular verbs، مثلا begin. alright، I الا بغينا نقولوا I وبغينا نهضروا على الباست I began this video in the morning. okay، في هذه الحاله هذه begin ولات فاش جينا نبدلوها ولات irregular verb فبدلنا transformation ديالها، تبدلات من begin اللي كانت ب GIN began اللي ولات ب GAN. اوكي، كيفاش غادي نعرفوهم؟ صراحه احسن طريقه واللي ديما كنقولها هو انه خاصك تحفظهم وخاصك دير بزاف ديال التطبيق باش تعرف الفرق ما بين الانواع ديال الفيربس اللي هما regular او لا irregular. اذا نعاود نشرح مره اخرى. قلنا انه الفيربس في اللغه الانجليزيه كينقسموا لجوج الانواع regular verbs والirregular verbs. الا بغينا نصرفوا regular verbs في الباست فكنزيدوا لهم فقط ed، اما اذا كانوا irregular فكتوقع عليهم واحد transformation. بحال مثلا كاين حتى transformation ديال شي verbs اللي ما كيتبدلوش نهائيا، بحال مثلا run. فرun واخا هي irregular ولكن ما كتبدلش فكتبقى run وحتى في الباست بارتيسيبل غنهضروا عليها من بعد كتولي كتبقى run. بينما swim الا جينا نبدلوها كتولي swam. اوكي، began. I don't know, there's a lot of كاين بزاف ديال الverbs اللي هما irregular بحال مثلا I don't know. اوكي، نشوف هذا لما نفكر في irregular verbs بحال مثلا نشوف بحال مثلا bring كتولي brought، اولا بحال مثلا think كتولي thought الى غير ذلك. فكاين الا دخلتي فقط غير جوجل وكتبتي irregular verbs فغادي تلقى بزاف ديال الverbs اللي هما irregular وغادي تشوف حتى الترانسفورميشن ديالهم، غتشوف حتى الترانسفورميشن ديالهم وغادي تعرف كيفاش كيتبدلوا. احسن طريقه اللي كنصح بها دائما هو انه تحفظ الirregular verbs ديالك وتعقل عليهم انطلاقا من الممارسه. هادو بالنسبه للirregular verbs. اما بطبيعه الحال الا كان الفيرب regular ففقط كتزيد له ed. خصك تنتبه للترانسفورميشن، مثلا الا كان الفيرب كيسالي y بحال مثلا study دير studied اللي هي ied، studied اللي هي الترانسفورميشن ديالها غتقول I studied yesterday، فالترانسفورميشن ديالها غتولي studied. هادو بالنسبه للافيرماتيف فورم، يعني في الفورم اللي غادي تعطي معلومه. اما بالنسبه للنيجاتيف فورم اللي غادي دير النفي، الا لاحظتوا في السيمبل بريزنت فكنت كنقول لكم انه الا بغيتي دير النيجاتيف فورم او الكويشن فورم فخاصك الاوكسيلري فيرب، وفي هذه الحاله هذه كنستعملوا الاوكسيلري فيرب اللي هو do. alright، دونك الا بغينا نديروا النيجاتيف فورم فغادي نصرفوا الاوكسيلري ديالنا، لان قلنا دائما التصريف كياخذوا الاوكسيلري فيرب. اذا في هذه الحاله هذه غادي نقولوا I didn't study. اذا التصريف ديالنا الفيرب do، قلنا do حتى هو راه irregular verb داكشي علاش ولا did، وفي هذه الحاله هذه ولا I did not، زدنا معاه not
وبطبيعة الحال الverb ديالنا ما كيتصرفش I didn't study لأنه كيف ما قلنا كنصرفوا فقط غير الverb الأول وما كنصرفوش الverbs بجوج بهم. إذا في هذه الحالة هذه غتولي I didn't study yesterday. I didn't study yesterday. أوكي؟ إذا في هذه الحالة هذه غيكون عندنا الsubject وغيكون عندنا الauxiliary ديالنا مصرف في الpast اللي هو did do ولا did وغيكون عندنا not باش نبينوا بها negative form وغيكون عندنا موراها الكومبلمنت. بالنسبه للانتروغاتيف فورم الا بغينا نطرحوا السؤال مثلا غادي نطرحوا السؤال وغادي نبداو اذا قلنا كنقلبوا فاش يكون عندنا الانتروغاتيف فورم فكنبداو بالاوكسيلري وعاد موراه السبجكت فكنقولوا did you study yesterday وما تنساوش العلامه ديال الاستفهام. اذا did you study yesterday هذه الطريقه باش كنستعملوا الانتروغاتيف فورم او الكويشن فورم. كنبداو بالاوكسيلري دو ان ذا باست اللي هو did موراه السبجكت وبطبيعه الحال موراه الانفينيتيف without to ديال الفيرب. اوكي اذا عندنا في الافيرماتيف فورم subject بلس الفيرب اما باي او لا بالترانسفورميشن ديالو الا كان irregular. في النيجاتيف فورم عندنا subject plus did not plus الانفينيتيف without to ديال الفيرب مثلا I didn't go to school yesterday. وعندنا بالنسبه للانتروغاتيف فورم did plus subject plus الانفينيتيف without to وبطبيعه الحال الكويشن فورم ديالنا مثلا غادي نقولوا did she arrive yesterday. اوكي هذه بالنسبه للفورم. اذا نشوفوا بعدا واش كاين شي سؤال الاخوان واش هادشي واضح لحد الان واش كاين شي سؤال متبعين معايا ولا لا. الا كان كل شيء واضح نشوفوا بعدا واش كاين شي تعليق او لا. الا كان كل شيء واضح ندوزو للنقطه اللي موراها اللي هي فقط غير نصيحه ولا مجموعه ديال النصائح وبطبيعه الحال كيفاش ممكن تطبق هادشي هذا. إذا بالنسبة للإخوان واش واضح؟ لا. واش كاين شي سؤال؟ واش كاين شي تعليق؟ إذا هضرنا على الفورم وهضرنا على الاستعمالات الفورم ولا الاستعمالات ديال simple past وموراه هضرنا على الفورم ديال simple past. إذا قلنا غادي نستعملو past مع an action that happened in the past وغالبا that ended in the past شي action اللي بدات في الباست وغالبا كتكون سالات في الباست. بطبيعة الحال هضرنا على specific point وهضرنا قلنا انه حتى بعض الحالات كتكون اما definite point ولا indefinite point. بطبيعه الحال قلنا كاين بعض الحالات اللي هما frequency in the past يعني شي حاجه اللي كانت كتعاود بزاف في الباست. وموراه دزنا الفورم وقلنا انه بالنسبه للافيرماتيف فهو subject plus الفيرب في الباست. وبطبيعه الحال قلنا النيجاتيف فورم هو subject plus did not plus الفيرب ديالنا في الانفينيتيف without to. وبطبيعه الحال في الانتروغاتيف فورم قلنا كنبداو بديد وموراه السابجيكت وموراه الانفينيتيف without to وما تنساوش العلامه ديال الاستفهام او لا الكويشن مارك. اوكي هاجر ابراهيمي قالت لك كلير. اورايت مادام كلير فنصيحه كيفاش ممكن تطور او كيفاش ممكن تفهم الirregular verbs بواحد الطريقه اللي هي بسرعه. فاحسن طريقه اللي غادي نقول لك هي انه تخدم بزاف ديال التمارين اللي كيتركزوا على الirregular verbs. وفي هذه الحاله هذه غادي نبارطاجي معكم هذا الويب سايت هذا ها هو غادي تلقاوه تحت. هذا الويب سايت هذا فيه بزاف ديال التمارين وفيه بزاف ديال التمارين على الirregular verbs. اذا احسن طريقه بطبيعه الحال ممكن تيليشارجي ليست من جوجل فيها كاع الirregular verbs وماشي كاملين ولكن الاغلبيه اللي الاكثر استعمالا وغادي تحفظهم. ولكن ما كنفضلش انا الطريقه هذه لانه احسن طريقه باش تفهم شي حاجه ولا باش تحفظ شي حاجه هي انه تطبقها. اذا خدم بزاف ديال التمارين وطبق. اوكي طبق بزاف ديال المرات وحاول انه بلا ما تشوف الاجابه يعني على شنو التصريف ديال الirregular verb حاول انه بعدا تعطي واحد شويه الوقت وتشوف واش جبتيه صحيح ولا لا وعاد ديك الساعات ممكن تصحح مع الممارسه. يعني انه غتشوف مع المده اللي كدوز وانت كدير التمارين ديال الirregular verbs غتلاحظ انه كاين واحد الباترن ماشي ديما ولكن كاين واحد الباترن ديال الفيربس. مثلا يعني كاين واحد الحالات اللي
غتولي كتعرف شنو هي الترانسفورميشن ديالهم غير انطلاقا من الفيرب. بحال مثلا كاين بعض الفيربس اللي ما كيتبدلوش نهائيا، بحال مثلا كيف ما قلت لكم run فكتبقى run. كاين الفيربس اللي كيمشيو ب ought بحال brought، بحال thought think thought bring brought. كاين بعض الفيربس اللي كيمشيو ب بحال مثلا swim swam begin kind of، ولكن حتى هي begin ديك الساوند ديال اوكي. سو غتلاحظ انه غتولي تعرف انه يعني غير الفيرب الا سمعتي له فغتولي تعرف ولا غتولي تقرب من الترانسفورميشن ديالو. ماشي بالضروره انك تجيبها صحيحه، ولكن مع المده غتولي سهله. وهكا نيتيف سبيكرز كيعرفوا السيمبل باست لانهم اغلبيتهم ما قراوهش كيف ما قرينا حنا هكا شنو هي الفورم ديالو الى غير ذلك شنو هي الترانسفورميشن، ولكن فقط غير بالممارسه ولاو كيعرفوا شنو هي الترانسفورميشن ولا كل فيرب في الباست شنو هو. بطبيعه الحال حنا كنجمعوا احسن حاجه هو اننا كنجمعوا جوج، يعني اننا قرينا الدرس ديال الجرامر ديال السيمبل باست وعاد وصلنا لهذه الطريقه هذه اللي هي غتطبق بزاف وغادي تولي تعرف الترانسفورميشن ديال كل فيرب او شنو هو الفيرب في الباست. هادشي اللي كاين. اذا هذا هو الدرس ديال السيمبل باست، صراحه درس بسيط ما فيهش بزاف ديال الحوايج من غير ترانسفورميشنز اللي خاصك تحفظهم واللي غادي تحفظهم بالتطبيق. اذا كل ما طبقتي كل ما مزيان. وايضا حاول تركز حتى على الفورمز، واش نيجاتيف فورم او لا الافيرماتيف فورم او لا الكويشن فورم، حتى هذه حاجه مزيانه بزاف وغادي تعاونك انه يعني تعرف التطبيق ديال الفورمز وهذا الشيء اللي كاين. بعدا نشوفوا واش كاين شي سؤال او لا واش كاين شي تعليق وندوزو باش نساليو الفيديو ديال اليوم. كان واحد الطالب سولني قبل ما نعاود اللايف، هو انه قال لك شنو هو الفرق ما بين simple past و simple past و present perfect. هذا هو الدرس الجاي، لانه غالبا في الدرس الجاي غنهضر على present perfect او نهضر على past continuous عاد نهضر على present perfect. ولكن الفرق بيناتهم اساسا هو انه واحد كيبين واحد الاكشن اللي وقعت في الباست وغالبا سالت في الباست، هذا simple past. بينما البريزنت كونتينوس فكنستعملوه باش نبينوا على شي حاجه على البريزنت بيرفكت سوري. فالبريزنت بيرفكت كنستعملوه باش نبينوا ان شي حاجه بدات في الباست ومازال مستمره ولا المفعول ديالها مازال مستمر في البريزنت كونتينوس في البريزنت سوري في البريزنت، يعني شي حاجه بدات في الباست ومازال المفعول ديالها مستمر في البريزنت مازال كاينه. بحال مثلا I lived in the United States since 2016 او 2015 مثلا، غير مثلا، ويعني عشت في الولايات المتحده الامريكيه من 2015 ولا 2016 وحاليا انا مازال كنعيش في الولايات المتحده الامريكيه. داكشي علاش استعملت I have اوكي I have lived وما قلتش I left، لانه الا قلت I left فمعناته انه ما بقيتش ساكن تما، ولكن استعملت البريزنت بيرفكت في هذه الحاله هذه. بون هذا الشيء هذا غنهضروا عليه بزاف في الحلقه ديال البريزنت بيرفكت وغنحاولوا نشرحوه اكثر. اوكي هذا الشيء اللي كاين. زريوح جيت معطله ماشي مشكل، اصلا هاد الدرجه راك ضابطه بلا ما احتاج تسمعي الشرح ولكن مرحبا بك في جميع الحالات. حتى للناس اللي جاوا معطلين فاللايف راه كيبقى كاين كيبقى كاين في القناه، فممكن تدخلوا تفرجوا له، ممكن حتى تشاركوه مع ناس واحد اخرين. شنو كنت كنقول؟ فكنت كنقول انه هذا هو الفرق ما بين simple past وحتى البريزنت بيرفكت. طالب واحد اخر كان سولني شنو هو الفرق ما بين were او لا was، وقيلا الا بقيت عاقل كان هذا هو السؤال ديالو. المهم شفت was كاينه، فهادو were was هما الفيرب تو بي في الباست. ف is الا بغينا نديروها في الباست غتولي اولا am I am غتولي I was، ولا he is غتولي he was. ف am ولا is غتولي was في الباست، بينما are فغادي تولي were في الباست. هادشي اللي كاين، هادشي هذا هو الفرق بيناتهم. is ديال singular و داكشي علاش الترانسفورميشن ديالها was حتى هي singular، و are ديال البلورال داكشي علاش الترانسفورميشن ديالها حتى هي were ديال البلورال هادشي اللي كاين. حاولوا تطبقوا بزاف ديال التمارين في اللينك او في الويب سايت اللي شاركت معكم. كيف ما كنقول لكم practice makes perfect، حنا شرحناه بعجاله، عطيتكم اهم النقاط اللي خاصك تكون كتعرفهم على هذا التنس هذا، ولكن راه ما ممكنش توصل لواحد النتيجه الا ما طبقتيش. هضرت بزاف، واش كاين شي سؤال ولا لا؟ الا ما كاين حتى شي سؤال فغادي نساليو اللايف ديال اليوم، لانه ميشن اكومبليشد كنظن شرحنا الدرس. اهم حاجه انه غادي يبقى هنا.
واش كاين شي سؤال؟ وبالنسبة حتى للفيديو اللي حطيت هاد الصباح، كي جاكم؟ واش كاين شي تعليق أولا من غير؟ واش عندكم شي سؤال ليا على الcontent اللي كنقدم على القناة؟ سؤال ليا، واش كاين شي حاجة تبغيو تعرفوها؟ واش كاين شي حاجة اللي تطلبوها ونبغي نديرها علاش لا؟ مرحبا. فحنا هنا غير باش نستافدوا من بعضياتنا ونبارطاجي معاكم بعض الأفكار ولا بعض الحوايج اللي كنظن أنني ممكن نديرهم. فإذا كانوا أي تعليق أولا أي سؤال مرحبا بكم. نعطيو واحد الدقيقة، وإلا ما كان حتى شي سؤال نساليو اللايف ديال اليوم، وإن شاء الله غادي نشوفكم في اللايف الجاي، إضافة للفيديوهات اللي كندير. ما تنساوش أنكم تخليو ضروري تخليو واحد لايك باش تدعموا القناة، ويوتيوب يولي معجب بالقناة ديالي، هذه هي الفكرة. وأيضا أنكم تشاركوا الكونتنت مع الناس اللي ممكن يستافدوا من هاد الدروس هادو اللي كنقدم أو الفيديوهات اللي كاينين في القناة ديالي. شكرا بزاف للناس اللي تابعونا اليوم، شكرا للناس اللي حضروا، واللي ما تحت لهمش فرصه انهم يحضروا راه غادي يلقاو الفيديو كاين في القناه كما ديما. كنظن هادشي اللي كاين، ما كاين حتى شي سؤال او تعليق. اذا شكرا بزاف على المتابعه، وان شاء الله غادي نشوفكم في اللايف الجاي. تهلاو في راسكم، ستي سيف، ما تخرجوش، تابعوا القناه ديالي، بارطاجيوها مع الناس اللي مهتمين. واهم حاجه ان شاء الله هذه الفتره وغادي تدوز ان شاء الله. كنتمنى كل شيء يكون على خير وبصحه والسلامه. يلا تهلاو ونشوفكم في اللايف الجاي. بسلامه.